جدي قال لي شلون احب هذا الزمان؟ قلت له خلها مشودره لا ننفضح. قال لي جد احكي لي واعطيك الامان، ارد انشط الذاكرة لا تنمسح. قلت له جدي من 12 يبدي الغرام وتبتدي الخدمة ويصح الما يصح، وذاك عنقود العنب مو عالي كان، هسه غاف بحضنك يظل الصبح تبوسه خلك. جدي قال لي شلون احب هذا الزمان؟ قلت له خلها مشودره لا ننفضح. قال لي جد احكي لي وانطيك الامان، ارد انشط الذاكرة لا تنمسح. قلت له جدي من 12 يبدي الغرام وتبتدي الخدمة ويصح الما يصح، وذاك عنقود العنب مو عالي كان، هسه غاف بحضنك يظل الصبح تبوسه خلك. هو باسك عادي، صار تصير عشرة بينكم بوس وملح. قال لي مو حب. قلت له حب. وقال لي لا. قال لي مو حب هذا ذا ما بي جرح، احنا حبينا قبلكم حب شريف، البوسة كانت بالعشق بس للصلح، وكنا نتواصل رغم ماكو اتصال، وكنا نتقاطف رسائل على السطح. شكرا جزيلا.